مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. هذه الحلقة سوف نخصصها لتغيير النظام العالمي بأسره عبر مجموعة البريكس. مجموعة البريكس هي الآن تحالف ل5 دول. ب هي البرازيل، R هي روسيا، E هي إنديا وهي الهند، و C هي شاينا لأنها تبدأ بحرف السي باللغة الإنجليزية، والآس هي لدولة جنوب أفريقيا التي تسمى بالإنجليزية بساوث أفريكا. وبالتالي مجموعة البريكس تضم هذه ال5 دول. هذه ال5 دول تمثل لوحدها 40% من عدد سكان العالم، وتمثل ربع اقتصاد العالم، وكذلك تمثل ربع مساحة العالم. وبناء عليه يتجلى لنا أن هذه ال5 دول الوازنة والكبيرة اقتصاديا هي ربع العالم تقريبا. وتم تأسيس هذا النادي منذ سنة 2009، يعني لديه أكثر من 13 سنة منذ أول تأسيس. وبالتالي السياسات التي يتم اتباعها الآن والتي تقوض السياسات الغربية وسوف تغير النظام العالمي آجلا أم عاجلا، وسوف نعرف هذا بالضبط في هذه الحلقة. وإذا ما أردت أن أقوله أن هذه السياسات التي اتفقت عليها هذه الدول ليست رهينة مثلا بالأزمة الأوكرانية أو العقوبات الاقتصادية على روسيا أو ما إلى ذلك. وهذا يدل أن هذه الدول لديها نظرة بعيدة المدى للأوضاع السياسية والاقتصادية العالمية. وهذه الدول كما ذكرت لوحدها تمثل أكثر من ربع العالم، وكلنا يعلم أن الدول في العالم تقريبا 200 دولة، منهم 5 دول تمثل وربع اقتصاده وتقريبا 40% من عدد سكانه. وبالتالي نحن نتكلم على مجموعة وازنة اقتصاديا وسياسيا وعسكريا وما إلى ذلك، وهي مرجحة في سنة 2050 لتكون هي الدول الأولى في العالم. وستكون الدولة الصينية هي أول اقتصاد في العالم، وسوف تتراجع الدولة الأمريكية ليس إلى المرتبة الثانية بل إلى المرتبة الثالثة، لأن المرتبة الثانية ستكون من نصيب الهند، وهذا وفق أكبر الاقتصاديين في العالم. وحتى الأمريكيين أنفسهم يعلمون هذا جيدا، خصوصا إذا نجحت هذه الدول في تغيير النظام العالمي. النظام العالمي سيقوم بدرجة أولى على الدولار، وبالتالي هذه الدول سوف تقوض الدولار وتبني عملة مشتركة بينها. وكذلك النظام العالمي يقوم على القروض والبنك الدولي، لذلك هذه الدول أنشأت بنكا ضخما للغاية وهو بنك التنمية للتقليل من النفوذ للبنك الدولي ولملء القضاء عليه، وتصبح أغلب الدول التي تستدين الأموال تذهب إلى هذا البنك. كذلك النظام العالمي المصرفي أو فيما يعرف بالسويفت بنك، هذه الدول أنشأت نظاما مصرفيا خاصا بها وانخرطت فيه أكثر من 100 دولة. هذه الدول كذلك ابتكرت نظاما جديدا للبطاقات البنكية وما إلى ذلك، وأصبحت تعاملاتها خارج الكريدت كارت أو الفيزا كارت وما إلى ذلك، وخلقت نظاما خاصا بها خصوصا عبر الدولة الصينية. وهذه الدول التجأت إلى عدة أساليب جد فعالة مثل دعم العملات المحلية بالذهب. وبالتالي هذه الدول كونت ناد سياسي هدفه الأول والأوحد هو تغيير النظام العالمي. وبناء على ما سبق ذكره يمكن لنا التساؤل: أين وصلت مجموعة البريكس من تحقيق كل هذه المشاريع المخطط لها منذ أكثر من 10 سنوات؟ كذلك ما هي تداعيات أو النتائج المباشرة على عالمنا العربي وعلى العالم بأسره عبر تغيير هذا النظام العالمي؟ وهل يمكن أن نجد في المستقبل دول عربية تدخل إلى نظام أو تحالف البريكس؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الانترو.
وأنطلق معكم أعزائي المشاهدين بالعملة المشتركة لهذا الاتحاد. وقع الاتفاق عليها مؤخرا وتهدف إلى تدعيم النفوذ الصيني بدرجة كبيرة، لأن الصين هي ثاني أكبر اقتصاد في العالم وهي أكبر اقتصاد في هذه المجموعة، وبالتالي تريد الصين أن تقوض نفوذ الدولار. وحينما تكون العملة المشتركة التي تتعامل بها الدولة الصينية أكثر قيمة وتداولا في العالم، فإن هذا سيكون بمثابة الضربة الموجعة للدولار وللاقتصاد الأمريكي بأسره. وتقوم هذه الدول ببناء علاقات ثنائية تقوم على التعامل بالعملات المحلية. فمثلا الدولة الروسية والدولة الصينية لا تتعامل بالدولار فيما بينها مثل أغلب دول العالم، بل تتعامل بالعملات المحلية وهي الوان الصيني والروبل الروسي. وهذا كان له بالغ الأثر في تقليل أهمية الدولار في مستوى العالم، لأن روسيا والصين هما دول وازنة اقتصاديا نوعا ما في العالم وفي قارة آسيا بدرجة كبيرة. كذلك بعد الأزمة الأوكرانية الأخيرة وجدنا أن الدولة الروسية فرضت بيع المحروقات التي تتبعها بالروبل الروسي، وهذا في دلالة واضحة إلى عدم قبولها للتعامل بالدولار، وتريد أن تعجل بانتهاء الدولار كعملة رئيسية أو العملة الأولى في العالم. وهذا يدل أن هذه الدول لديها مخططات مشتركة تقوم بالعمل عليها سواء في فترات الحرب أو في فترات السلم، وبالتالي يمكن أن نشاهد في 10 أو 20 سنة القادمة تحولا جذريا في العملات التي ستكون هي العملات الرئيسية في العالم، وخصوصا بعد الدخول في العملات الرقمية والعملات المشفرة بدرجة كبيرة. وهذا يدل أن النظام المالي والمصرفي العالمي بدأ يتغير سواء برغبة الروس والصينيين أو بعدم رغبتهم، خصوصا بعد أن وجدنا عملات عديدة مثل الإيثيريوم والبيتكوين وغيرها، وكل هذه العملات غير خاضعة للبنك الفيدرالي الأمريكي أو إلى جهة أو بنك مركزي آخر في العالم، وبالتالي الدولار عاجلا أم آجلا سوف يتغير. ونمر الآن إلى ثاني دعامة تعتمدها دول البريكس لتغيير النظام العالمي، وهي القضاء على البنك الدولي. البنك الدولي هو الجهة الأولى عالميا في منح القروض للدول الفقيرة أو الدول المحتاجة، وهذه الدول حينما تأخذ تلك القروض يكون هنالك شروط تضعها الولايات المتحدة الأمريكية وحلفائها تضمن مصالحها، وبالتالي من خلال هذا البنك نقوم بفرض سطوة الولايات المتحدة الأمريكية وحلفائها على باقي الدول التي تستدين من هذا البنك. وبالتالي الدول الخمسة التي ذكرتها في نظام البريكس لن تكون دول خاضعة للصندوق أو للبنك الدولي، وهذا سوف يضع لديها استقلالية وحرية أكثر في تعاملاتها المالية والاقتصادية والسياسية وما إلى ذلك. وهذه الدول قامت بإنشاء بنك سينافس البنك الدولي، وهو بنك التنمية الجديد برأس مال عملاق وهو 100 مليار دولار. وهذا البنك قام بإنشاء أكثر من 80 مشروع داخل الدول البريكس الخمسة بقيمة إجمالية تتجاوز 40 مليار دولار. وهنا نجد أن هذه الدول خرجت من هيمنة صندوق النقد الدولي والبنك الدولي معا، وتسعى إلى أن يكون هذا البنك هو الجهة المقرضة والمانحة الأولى في العالم بدل صندوق أو البنك الدولي. وهنا تكمن أهمية هذا المشروع الذي سوف يجفف منابع السيطرة الغربية على العالم. ومن أبرز نقاط قوة هذا البنك أنه أقرض أكثر من 30% من أمواله بالعملات المحلية لتلك الدول، وهنا نجد الرغبة المعلنة من الدول في القضاء على الدولار كالعملة الأولى في العالم. بالإضافة إلى هذا حصل هذا البنك على أعلى تصنيف ائتماني لأي بنك يمكن أن يناله وهو AA+، وبالتالي يجب أن نؤكد أن هذا المشروع أو هذا البنك من حيث القيمة الائتمانية يعتبر الأكبر والأكثر أمانا
في العالم. وبالتالي حتى إن واجهت الدول أو بعض المؤسسات داخل الدول البريكس صعوبات مالية، فإنها يمكنها أن تقترض من هذا البنك بدل أن تقترض من بنوك أخرى التي ستكون الفائدة فيها أكثر ارتفاعا، نظرا لأنها تقيم الدول والمؤسسات على أساس القدرة الاقتصادية وعلى تصنيفها وما إلى ذلك. وبالتالي هذا البنك سيكون وسيلة جيدة للالتفاف على أي وضع اقتصادي يمكن أن يعتري هذه الدول. وبناء عليه يتجلى لنا أن مجموعة البريكس تسعى إلى تقويض الدولار عبر القيام بدعم عملاتها المحلية في درجة أولى، ثم في درجة ثانية تقوم ببناء عملة مشتركة. كذلك تريد أن تقوض نفوذ البنوك الرئيسية لهذا النظام العالمي مثل البنك الدولي، وخلق بنك ينافسه ومجموعة من البنوك الأخرى التي بصدد البناء الآن. كذلك نجد أن هذه الدول تقوم الآن بخلق نظام مصرفي جديد، وهو النظام الأخطر حسب اعتقادي، لأنه سوف يقوض نفوذ النظام المصرفي الذي يعرف بالسويفت، والذي يكون خاضعا لأمريكا والغرب بدرجة أولى، وتستعمله كوسيلة عقاب أو ضغط على الدول التي لا تمتثل إلى أوامرها أو التي تخالف سياساتها، مثل الدولة الإيرانية التي تم إخراجها من نظام السويفت في سنة 2012 و2013. كذلك تم إخراج الدولة الروسية من هذا النظام مؤخرا في إطار العقوبات الغربية على الدولة الروسية، وهذا يضر بمعاملات البنوك بدرجة كبيرة، لأن نظام السويفت هو نظام عالمي أغلب الدول الوازنة اقتصاديا مشتركة فيه. لذلك الدولة الصينية قامت ببناء نظام مصرفي جديد سمته بنظام السيبس، وهذا النظام يضم الآن أكثر من 103 دولة حول العالم، يعني تقريبا أكثر من نصف دول العالم تعمل بهذا النظام وتتعامل به مع الدولة الصينية، ويتم التعامل فيه بالعملة الصينية وهو الوان. وهذا تغير مفاجئ حقيقة. حينما قمت بالبحث في المعلومة تفاجأت من أن هذا النظام الآن يشمل أكثر من نصف العالم، وكذلك يشمل أكثر من 1200 شركة وجمعية ومؤسسة مالية عالمية. وهذا يدل أن هذا النظام بدأ ينتشر أكثر فأكثر في العالم، وهنا يدل هذا الانتشار على نفوذ أكثر للدولة الصينية مقابل نفوذ أقل للدول الغربية، لأنه كان دائما النظام المصرفي يهيمن عليه النظام الأمريكي أو الغربي سويفت، هذا النظام الذي كان منتشرا في كل دول العالم وتتعامل به بشكل رئيسي. وبالتالي حينما نجد دولة تقوم ببناء نظام مصرفي خاص بها وتشارك في دول أخرى، فإن هذا خسارة للنظام الذي كان يهيمن على هذا القطاع الحيوي والحساس في النظام المالي العالمي. وهذا يدل على تعاظم نفوذ التنين الصيني في العالم. كذلك الدولة الروسية نفسها لديها نظامها الخاص ولكن أقل انتشارا من النظام الصيني. وهنا نجد أنه يوجد رؤية مشتركة من دول البريكس لتقويض نظام سويفت، ولا يكون مثل السكين التي تسلط على رقابهم في حالة مخالفة المصالح الغربية ومراعاة مصالح شعوبها. لهذا أعتبر أن هذه النقطة محورية جدا جدا. كذلك هذه الدول لم تهمل البطاقات البنكية مثل ماستر كارت وفيزا كارت وغيرها الغربية، والتي تخضع إلى كشف دقيق من الدول الغربية وخصوصا الدولة الأمريكية. وهذا مكن الولايات المتحدة الأمريكية وغيرها من دول التي تعمل بهذا النظام من معرفة التعاملات المالية للدول المنافسة لها، وكيف تقوم بسداد يعني هذه الأموال سواء دفعة واحدة أو بالتقسيط، ما هو مقدار تلك الأموال. كذلك هذا جعل هذه الدول مستباحة يعني اقتصاديا، لأن كل المعلومات التي في الدولة هي متاحة لهم، وأنا أتكلم عن المعاملات المالية والتي تفضح كل المشاريع وكل الخطط لأي دولة لأنها تعتمد على هذا النظام. لذلك قامت الدولة الصينية مرة أخرى بعمل نظام
أكثر تفوقا من نظام الماستر كارت والفيزا كارت. وأنا حقيقة تفاجأت أكثر من المرة الأولى حينما عرفت أن عدد مشتركي هذا النظام والذي يسمى ب يونيون باي أكثر من 7.5 مليار بطاقة، وهذا رقم مرتفع للغاية ويتجاوز عدد بطاقات الفيزا كارت والماستر كارت الغربية. وهذا يدل أعزائي المشاهدين أن النظام المالي قد تحول بالفعل، وأنه الآن يوجد العديد من الدول التي تعتمد على نظام اليونيون باي في معاملاتها. مثلا الآن أكثر من 70% من المعاملات للمؤسسات داخل الدولة البرازيلية تقوم على نظام وبطاقات اليونيون باي، وهذه نقطة تعطيكم حجم هذا التغير، خصوصا وأن الدولة البرازيلية من ضمن أكبر 10 دول اقتصادية في العالم، ولا ننسى أن الصين هي ثاني أكبر اقتصاد وتتعامل في أغلب معاملاتها بنظام اليونيون باي. وبالتالي هذا يدل أن الدولة الصينية كذلك ربحت هذا الرهان في مستوى البطاقات البنكية والائتمانية وما إلى ذلك. وبالإضافة إلى ما سبق ذكره، لم تنسى مجموعة البريكس النظام المتعلق بالبورصات، خصوصا وأن أغلب البورصات في العالم هي بورصات توجد في أمريكا، في لندن، في الدول الغربية، وكذلك الدول التي تدخل ضمن مجموعة البريكس لديها بورصات وازنة ولكن هي بورصات مشتتة، مثل بورصة شنغهاي في الصين، أو بورصة موسكو في روسيا، أو بورصة مومباي، أو غيرها من البورصات الأخرى في هذه الدول. ولكن هذه الدول الآن تسعى لتوحيد كل هذه البورصات من أجل أن تكون البورصة الأكبر في العالم التي يمكنها أن تحدد المواد الأساسية وقيمة الأصول المالية وما إلى ذلك من المعاملات المالية التي تتم داخل هذه البورصات. وهذه البورصات أخطر شيء فيها ليس أنها سوف تزيح البورصات الأوروبية والأمريكية من عرش بورصات العالم، بل هي تعتمد على البيع والشراء لأسهمها وتداولها بالعملات المحلية. وهنا سوف ننتقل من نظام عالمي يقوم على القطب الواحد على العملة الواحدة الأبرز وهي الدولار، إلى نظام متعدد الأقطاب فيه عملات محلية وازنة اقتصاديا، وهذا سيكون له تداعيات جد طيبة على الدول العربية، لأن هذا التنافس سوف يخلق العديد من الفرص للنماء لدولنا العربية. وكما يقول المثل العربي: مصائب قوم عند قوم فوائد. ويمكن أن تكون الدول العربية هي المستفيد الأبرز من هذا التحول في النظام العالمي. كذلك لا يخفى على أغلب المراقبين الاقتصاديين أن عملة الوان الصينية بدأت تتغلغل في كل مفاصل الاقتصاد العالمي، فيكفي أن نذكر أنها هي العملة الرئيسية للتداول بين روسيا والصين، وروسيا لديها ربع احتياطات ألوان خارج الدولة الصينية، وبالتالي الدولة الروسية الآن بدأت تعتمد على ألوان كاحتياطي لها بدل الدولار. وهنا نجد أن الدولة الصينية بدأت تفرض هيمنتها المالية عبر عملتها الوطنية. هذه العملة الوطنية لديها مصداقية عالية وأكثر من الدولار بمراحل، لأنه إذا أردت عزيزي المشاهد أن تستبدل ألوان بالذهب فإنه يمكنك أن تذهب إلى بورصة شنغهاي وتعطيهم أوراق المالية الصينية وسوف يعطونك بدلها ذهبا، وهذا غير متوفر في عملة الدولار. وكلنا يعرف وقد شرحت هذا في حلقات فارطة كيف تمكنت الولايات المتحدة الأمريكية من بيع الدولار كورقة نقدية فارغة، يعني لا تسوى إلا قيمة الورقة التي تم طباعتها فقط، يعني ورقة $100 لا تساوي أكثر من 100 سنت. وهذا سوف يكون له العديد من التداعيات حينما يستبدل العالم الدولار وتذهب مليارات الدولارات إلى البنك الفيدرالي الأمريكي لاستبداله بالذهب أو بعملات أخرى، ولن تكون قادرة على استبدال هذا الكم الهائل من الأموال لأن الدولار نفسه غير مرتبط بالذهب. وهذا شجع العديد من دول البريكس على أن تتعامل بالعملة الصينية وهي ألوان كما ذكرت. فمثلا الدولة جنوب أفريقيا تتعامل مع الصين في أكثر من ثلثي معاملاتها، يعني حوالي 65% من معاملاتها مع الصين تكون بألوان، وهذا
رقم مرتفع للغاية يدل على تحولات هيكلية داخل البريكس، والتي في حال نجاحها بصفة كاملة أو بصفة كبيرة سوف تنتشر أكثر فأكثر في كافة أرجاء دول العالم، خصوصا وأن دولا عربية مثل المملكة العربية السعودية بدأت تفكر جديا في التعامل مع الدولة الصينية بعملتها المحلية وهي الوان في مستوى بيع النفط إلى الدولة الصينية، وهذا في إطار رؤية يمكن أن تنخرط فيها الدولة السعودية وتحيد الدولار. وكما نعلم أن الدولار أخذ هذا الانتشار الواسع عبر فرض بيع البترول بالدولار، لذلك تم استخدام مصطلح البترودولار. فهل يمكن أن نشهد في المستقبل بتروان؟ هذا ما يمكن أن نشاهده في الأيام القليلة القادمة. كذلك الدولة الروسية تعمل على إضعاف الدولار عبر سحبها لأكثر من 160 مليار دولار في شكل استثمارات في السندات الحكومية الأمريكية، والتي كانت موجودة قبل سنة 2018، وبدأت تسحب هذه الكمية وتشتري بها ذهبا. لذلك قفز احتياطي الذهب الروسي من 20 مليار دولار كقيمة إلى أكثر من 80 مليار دولار كقيمة للذهب الذي وقع تخزينه داخل الدولة الروسية، لأن الذهب يعتبر مصدرا آمنا للأموال عكس الدولار الذي يمكن أن ينهار في أي لحظة مستقبلا. وبناء عليه هذه السياسات التي تعتمدها دول البريكس وعلى رأسها الصين لديها العديد من النتائج على هذه الدول وعلى العالم. من أبرز هذه النتائج الالتفاف حول أي عقوبات اقتصادية يمكن أن تفرض على أعضاء البريكس أو على أي دولة في العالم لديها مصالح مع دول البريكس، وهذا ما شاهدناه مع الدولة الإيرانية ومع الدولة الروسية. كذلك هذا النظام لديه فوائد مالية أكثر ورسوم أقل، يعني تدفع فيه رسوم مالية أقل وتقدم تقريبا نفس الخدمة، وهذا سوف يجعله ينتشر أكثر فأكثر في الفترة القليلة القادمة، وهذا بدوره سوف يقلل من مداخيل التي تذهب إلى الدول الغربية، وسوف يجعل الدول الغربية وعلى رأسهم أمريكا في حالة عماء مطبق على كل المعاملات المالية التي تتم عبر هذا النظام، وبالتالي لن تكون هذه العمليات مراقبة مثل ما كانت من الدولة الأمريكية. وفي حال أرادت أمريكا أن تراقب هذه المعاملات فإنها سوف تضطر إلى المخابرات وإلى التجسس وما إلى ذلك، ولن تكون لديها كل المعلومات الكافية عن هذا النظام. وبناء عليه يتجلى لنا أن هذا النظام يقوم الآن بقلب موازين القوى داخل دول العالم، والدول العربية يمكن أن تستفيد من هذا القلب في موازين القوى وفي النظام العالمي، ويمكن أن نشهد دول عربية تنضم إلى مجموعة البريكس مثل الدولة المصرية والدولة السعودية، خصوصا وأن مصر تقدمت في السابق بطلب للانضمام. كذلك يوجد الدول في مرتبة ثانية يمكن أن تكون متقدمة وتشارك مع هذه المجموعة، وأبرز دولة هي الجزائر لأنها لديها علاقات جد طيبة مع روسيا والصين وهذا المعسكر. كذلك دولة الإمارات وهي ثاني أكبر دولة عربية، ولا ننسى الدولة المغربية وهي خامس أكبر اقتصاد في القارة الأفريقية، ولديها موقع استراتيجي مهم وبنية صناعية وبنية تحتية هي الأفضل تقريبا في كافة أرجاء القارة الأفريقية. وبناء عليه يمكن أن يتطور هذا الاتحاد أو هذه المجموعة التي تطلق على نفسها بريكس إلى مجموعة يمكن أن تضم دولا وازنة أكثر في المستقبل. وكما ذكرت هذه الخمسة دول الأبرز في عالمنا العربي التي يمكنها أن تدخل إلى هذه المجموعة مستقبلا. وفي نهاية هذه الحلقة أرجو أن تكون هذه الحلقة قد نالت إعجابكم. لا تنسوا أعزائي المشاهدين الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد، والجديد يأتيكم كل يوم خميس على الساعة 5 بعد الزوال بتوقيت القاهرة. لا تنسوا هذا الموعد.